القصفة الثانية على اخت المهيب السوري اخو هالقنوطة. تعال اخ المنيوك، والله قلت لك ما تتقمز علي، لك بحياة امك انا معتزل، بس والله راح اشرد عرضك، الله الشاهد. يا ود تندق مشان بنية بيا، والله لنيتش اختك يا اخ القحبة. ولك اخ المنيوك، هاي كسرات بسيطة على طيز اختك، لا تندق بيا، والله لرحم اختك علي. اخ القحبة، والله لنيتش اختك اني والضلع روح، لنيتش اختك بكافة الفروع، لنيتش اختك يا اخ القحبة. ها ولد القحبة، ابن القحبة، تعال استلم كس اختك. هاي المرة الثانية على زبي ما تتجمز، okay ابن القحبة؟ تعال، راح انيك اختك بالتاكسي، راح انيك اختك واشرب عطيزة ويسكي. ابن القحبة، تعال ابن القحبة، راح انيك اختك. تعال، ايوه انا راح انيك اختك النايمة، راح انيك اختك الحميانة. ابن القحبة، ها ابن منيوكي، ما تتجمز على زبي، الله الشاهد اني اضربك بنيعة الا لعن ابوك على ابو عداي، يقولوا لي عماد. ابن القحبة، لك اخ القحبة، راح انيك اختك اني وضلع المتمرد، راح انيك اختك واغرد. اخ القحبة، ها الا لعن ابوك بنيعة، الله الشاهد. يلا ما تتجمز علي، والله واني ابن الدولة الشهباوية، اسأل عني وتسألون عني. اخ القحبة، كلهم يخافون من صوتي، ولا كاني وقت امسك المايك كل العالم ترتعب من صوتي، الله الشاهد. اخ القحبة، صقارك اني، صقار اختك، الله الشاهد. الا اضرب اختك واجيبها اولادي، الا نيك اختك على الحشيشه ولا نيك اختك على حيوان القديشه. okay ابن بلاح خلايا، ما اسمعك تجمز علي، والله حرم اختك الدراسه جو السوري. okay جو سوي لي بيها اشياء دول، لا تحسب طيز اختك العود، لانيك اختك على العمود، لانيك اختك انا ضلع عبود. ابن القحبه، للعن ابوك، الله الشاهد. ابن بلاعة العير، يلا ما تتجمز علي ثاني مرة.